بدنا نعمل ريدس، بدنا نشيل منهم لنشكهم بالسيخ شوي. هلا لك شوية ثوم مدقوق، تمام؟ بياكل ثوم منيح. حط لي شوية ملح يا أحمد، رش خير الله ملح، رش إسا. إيه يا وحش، خلص تمام حاجي ملح. هلا بنحط شوية دبس فليفلة، شوية فلفل أسود، شاي عم بمزح معكم، شوية زيت زيتون، شوية زيت زيتون. تمام تمام. شايفين هالقرن الفليفلي هذا بنكتو هيك هيك هيك، ثلاثة بس بنحطهم هون مع التومات. تمام. شوية زيت ونعمل لهم هالحركة العجيبة. هلا شو بنخلط. هاي عنا فطر هون، نعمل هالشكل هذا فطر ياخد كمان من الطعم. هي هيك بالشكل هذا هيك حاجة وبزيادة. شايفين ما أحلاه، جاهز على الشوي. القريدس للشوي جاهز. حط الخضراء، الليمون شوي، شايفين شوية ملح، شوية فلفل أسود، كمان شوية زيت زيتون. هلا بنحط القريدس اللي تبلناه مع الفطر. اسم الله عليك، اسم الله. يا عيني عليك يا ابو عبد الله. شوفوا لي هالذهب هلا كيف صار هيك خالصين. امان يا ماما، بسم الله. لقد سمعتوا الارطه لوين؟ خرافي. فوق البكالوريا يا خيي، فوق البكالوريا. مثلوا مع هالمي، هاي المي شو بدها يحزركم؟ بس خبز محمص. خلص هي على الطاوله. القريدس هذا بنشمم بس. اهلا استاذنا. اهلا بالدكتور، اهلا بالفيلسوف. صوتك كان في عبد الواحد. شو جاي رياضه؟ اساس بدنا نركض ونسبح. كيفك يا شيخ؟ والله انا اليوم لك اهلا بالصيف الحبيب دكتور. حبيب قلبي يا مصطفى. هم بتعيرونا أنا هذا دقيقتين على كل وجه، دقيقة ونص على كل وجه. يعني هذا بتشمموا النار بس شم ليك. ها قلب شوي عم بكره. اقوى مني اعلاميا، اقوى مني اعلاميا. شوف هلا ريدس هون دقيقة ونص، دقيقة ونص خالصين. هون نار احمر من ريدس خالصين، لانه هذا اكثر شيء واسرع شيء بيستوي. فورا بنشيله على جنب. هاي بنحطهم هون هالشكل هذا هيك. هاي شوفوا لي هذا اللي قلت لكم عنه لإلي انا، اللي هو السردين مشوي. هذا باليونان بيعملوه على الحطب، وبايطاليا بنياس بسنا ايدهم لحتى يعملوه، ما حدا عم يعملوه. ريدس فوقنا مشان نعلي المستوى شوي، مشان شو كله ينبسط ويدلل حاله. وعلى البحر يا شباب، على البحر، ما بدنا كل هالشغلات اللي على البحر. تفضلوا. وهي الريدس السياخ والبلاميدا بالسياخ كيف حطيناها. ابو سطيف يا ابو سطيف باشمهندس، شوفوا لي هالريدس اللي هيك مثل الفاهيتا، بس ما انا ما بقول لها فاهيتا، ريدس بالخضره، شيء مدلع. شيلي هي اليك، سكيها هذه اليك، كليها هي كبيها وكلي هي، ها سكيها كليها لشوف. ايوه برافو عليكي. عجبتك؟ احمد طيبه. قالت طيبه. طيبة والله العظيم. يلا تفضلوا عمو كلوا، يلا تعالوا كلوا شوي معنا، يلا. عدوا يا شباب. صوت عود. لسه وحده. اهلين اهلين وسهلين. بسم الله. يلا مسكي مسكي مسكي. هات لنشوف القريص كيف طلع بالخضره. بسم الله يا شباب. انا ما شفت اطيب من اكلي بالعالم، انا ما دقت اطيب من قلت اكلي. لي هالشطوره الحلوه. دكتور تفضل. مصطفى